السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين نجم. دونك ان شاء الله في هذا لا فيديو غنوريكم كيفاش ديروا التيليشارجمون بيان الداونلود ديال جي دي كي وديروا لانستالاسيون ديال هاد جي دي كي فين في الويندوز. يعني كنا ديجا هضرنا على لينكس وعلى الماك، دونك اللي ما شافش الفيديو بريسيدون غيلقى البلاي ليست. وما تنسوش ديروا لايك وتبارطاجيو لا فيديو. اوكي دونك يلسوفي انك تمشي لجوجل فوالا وتكتب جي دي كي. دونك غتكتب جي دي كي $100 فوالا جي دي كي. فوالا اول سيت ويب اللي هو اوراكل فوالا غتدخلوا ليه. فوالا كنت ديجا هضرت على جي دي كي، شنو هي جي ار او، شنو هي جافا فيرتشوال ماشين، شنو هي جاست ان تايم. دونك هضرت على هادشي كله. اوكي مزيان. دونك فوالا غيافيشي لك هاد لا فونيتر. فوالا غتجي تلقى جافا اس او ديفلوبمنت كيت، فوالا لا فيرسيون 8 الابديت 181. اوكي فوالا غتجي تشوف لي سيستيم اللي عندك نتايا. دونك حنا دابا كنهضروا على الويندوز، دونك غتمشي فوالا الويندوز. بعدا اول حاجه خدير اكسبت لايسنس ارغيومنت. من غديرها دونك كتكوشي هذيك الراديو بوطون. فوالا غتمشي تشوف لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي عندك نتايا. باش تعرف لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي عندك يسوفي انك تمشي لو بوست دو طرافاي فوالا ودير بوطون دروا عليه بروبريتي. فوالا غيافيشي لك هاد البانيل هادي، وغتعرف ان عندك لو سيستيم تيب او بيان سيستيم تايب او بيان لو تيب دو سيستيم اللي هو 64 بيت. اوكي لقيتي 32 ولا 32 يعني 32 فوالا غتيليشارجي ديال 86 حيت هي كتسيبورتي لو 32. اوكي دابا حنا عندنا 64 بيت. فوالا كتجي كدير ان سامبل كليك سور هاد لو ليان. اوكي فوالا هنا غدير سيف فوالا وغتساين تيليشارجمون ديالها. فوالا هي كتيليشارجا دونك كتاخذ لكم شويه الوقت. علاش؟ حيت فيها تقريبا شي 200 ميجا. انا ديجا انستاليتها وغنوريكم ديجا تيليشارجيتها باردون. غنوريكم لانستالاسيون كيفاش تقادو. يعني لانستالاسيون راه بحال اي فيرسيون، سوا فيستا سوا ويندوز سوا يعني الويندوز 7 سوا 10 سوا 8.1. دونك لانستالاسيون هي ديال هاد لو فيشي بوين اكزي. مي في لا كونفيغوراسيون دونك كاين فرق. بالويندوز 7 عندها ميثود، وفي الويندوز 8.1 و 10 دونك عندها ميثود. داكشي يعني 10 و 8.1 نفس لا ميثود. داكشي علاش غنوريكم كيفاش تحطوا لي فاريابل دونفيرونمون. داكوغ باش نوصل لكم الفكره. فوالا غنمشي عندي واحد لا ماشين فيرتوال اللي هي الويندوز 7. اوكي فوالا هو لو فيشي هو تيليشارجي. فوالا غديروا دوبل كليك على هاد لو فيشي اكزيكوتابل. اي فوالا دونك هادي لو سيستيم ديكسبلوطاسيون عندي الويندوز 7. اوكي دونك الا مشينا لورديناتور درنا بروبريتي فوالا غيافيشي لنا انا دايره الويندوز 7. اي فوالا دونك الويندوز 7 64 بيت. اوكي داكوغ دونك سا مارش مزيان. دونك بالنسبه لي ليان ديال التيليشارجمون اللي مثلا ما عرفش كيفاش يدخل ليان تيليشارجمون غنخلي لكم كلشي في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. اوكي فوالا غدير وي. دونك يطلب منك انك تيكزيكوتي هادي اون طونكو ادمينستراتور. فوالا غدير وي وغتافيش لك البانل ديال كونفيغوراسيون. كيف ما قلت لكم هاد الميثود هادي وبيان هاد لا سويت ديال لي زيتاب في الانستالاسيون راه بحال اي فيرسيون ديال ويندوز اكس بي. فوالا كاين الناس مابقاش يخدموا بالاكس بي كاع. دونك فيستا ويندوز 7 8.1 10 داكور وحتى لي ديرنيير فيرسيون ديال ويندوز 10. فوالا افيشي لك هاد البانل هادي وبيان هاد الفورمولير. فوالا غدير نيكست. فوالا انا لاحظوا معايا غيقول لك بلي انه غيتانستالي لك الديفلوبمنت تولز يعني كيف ما هضرت عليهم. دونك هو الكومبايلر ديباجرز انسي دو سويت سورس كود. فوالا غتلقاو هنا السورس كود. غتلقاو البابليك جي ار او حيت قلنا حنا وسط جي دي كي كاين الجي ار او، وسط جي ار او كاين الجي في ام، وسط جي في ام كاين جاست ان تايم. اوكي دونك هادشي كنت هضرت عليه. فوالا غنديرو ان سامبل كليك سور نيكست. فوالا غنسينو شويه في الانستالاسيون ديالها. دونك ما كتاخذش الوقت بزاف، دونك غير شويه ديال الوقت ما كاينش بزاف. اي فوالا دونك باش نتاكدوا بلي ان هاد جي دي كي ما عندناش وبيان الجافا ما انستالياش عندنا. فوالا غنجي نكبر شويه هاد لا فونيتر هادي. غنمشي للبوليس نطلع شويه كوم سا. نمشي للكالر. فوالا غنمشي لو تكست غنديرو وايت وغنمشي لاغيير بلون غنديرها مثلا بزرق كوم سا باش تبان لكم مزيان. اي فوالا مزيان. وغندير مثلا جافا تيلي فيرجن. اوكي فوالا قال لي جافا ني با ريكوني اون طونك كوموند انترن. دونك ما عرفش بلي ان ما عرفش هاد الجافا بلي ان واحد لا كوموند باش تمكننا اننا نافيشيو لا فيرسيون ديال جافا. فوالا نقدروا نديروا جافا سي جافا كومبايلر. فوالا نديروا تيري فيرجن. فوالا ما يعطيناش علاش حيت ما كايناش الجافا مازال ما انستالياش عندنا في لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالنا. اوكي دونك البانل ما غاتشدنا بزاف. دونك كيدير ليكستراسيون ديال لو فيشي وبيان لي فيشي اللي كاينين وسط هاد لو فيشي اكزي. فوالا كنبقى باش نقادو لونفيرونمون ديالنا. داكوغ دونك نسينو تقريبا واحد 10 ثواني. دونك هاد لا ماشين فيرتوال عطاها 2 جيجا في الرام. داكشي علاش شويه ثقيله.
مي في لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالي كيخدم داكشي مزيان. دونك بغيت نديرها بحيث كاينين الناس اللي كيخدموا بالويندوز 7 والويندوز 10 وكاين دابا لا بليبار كيخدموا بالويندوز 7 و 10. ما بقاتش 8.1 حيت فيها دي بروبليم، داكشي علاش ميغراو وداروا لا ميزاجور وافيشاو لنا لا فيرسيون اللي هي 10. اوكي دونك نسينو شويه اي فوالا نسينو فوالا تعافيش لك هاد لا فونيتر. فوالا غدير اوكي، دونك فوالا غدير اوكي كوم سا. فوالا غيعافيش لك فونيتر اخرى. فوالا كاين اللي غيتعافيشاو لي واحد جوج ديال لي بوطون هما الفوق هنايا غيتعافيشاو لي لتحت. عافيشاو لك لتحت فوالا هنا غايقول لك لانستالاسيون ديال هاد جي ار او فين. غتخلي نفس الدوسي اللي هو بروغرام فايلز جافا ونفس لومبلاسمون. سينو بغيتي تموديفي راه غتموديفي لومبلاسمون هنايا. فوالا وغتجي دير لو بوطون اللي هي اكسبت او بيان وي هنايا. لاحظوا معايا هي كاينه هنا فين مخبيه. فوالا او بيان الاخرى باردون. دونك هنايا فوالا غنديرو انها كونتيني جو بونس ولا ما عرفتش اكسبت. دونك شي حاجه كوم سا داكوغ باش اكسبتي لانستالاسيون ديالها. اي فوالا انا تيقول لك ستاتيو ديال لانستالاسيون دو جافا. دونك تلاحظوا معايا ان الجافا كيستعملوها 3 بليون ديفايس، يعني 3 بليون يعني بيريفيريك اللي كيستعمل هاد اللي خدام بالجافا. لاحظتوا معايا فوالا كيف ما كتشوفوا ان الجافا هو واحد البرودوي ديال اوراكل. اوكي لانستالاسيون ديالها حتى هي ما تاخذش لنا الوقت. فوالا لو شومان اللي عايز انستالا فيه راه باين. دونك الا مشينا لورديناتور باش نوريكم لو شومان باش هو اللي غناخذوا منه، اللي غناخذوا الشومان في كاين لانستالاسيون تما فين غنحطوا باش نقادوا الفاريابل دونفيرونمون. فوالا غنمشي للسي وغنمشي بروغرامز. اوكي وغنمشي للجافا. فوالا غنلقى هو لانستالاسيون ديال جي دي كي و جي ار او كيتانستالا. داكوغ فوالا ما بقى ليهم والو. دونك جي دي كي قلنا هنا في كاينين لي زوتي ديالي، هنا كاين اللايبراريز، كاين كلشي، كاين الكومبايلر، كاين بزاف ديال الحوايج. علاش؟ حيت انا بغيت ندير ديفلوبمون ديال لي زابليكاسيون. كاين جي ار او جافا ران تايم او بيان ران تايم انفيرونمنت. دونك هنايا في كيكون يعني لي بيبليوتيك ديالي انسي دو سويت. داكوغ اي فوالا دونك لانستالاسيون ما تاخذش لنا الوقت بزاف، نسينوها تقريبا واحد 10 ديال الثواني. وبهذه المناسبه اللي بغى يشوف لا بلاي ليست من ا جوسكا زد غيهبط لا ديسكريبسيون غيلقى واحد البلاي ليست فورماسيون جافا. دونك فيها اللي كنهضر عليها. دونك دابا تقريبا غتكون فيها شي 60 فيديو بحال هكاك. دونك غنتريتي كاع نهضروا على البروغراماسيون اورينتي بزون، نهضروا على لي نوسيون دو باز. سواء كنت عندك معرفه بالجافا سواء ما كنتيش كتعرف حتى ما عمرك دخلتي للميدان ديال البروغراماسيون غتتبع وغتمشي بعيد ان شاء الله. من بعد ان شاء الله غندخلوا الجرافيك يوزر انترفيس وندخلوا دي شوز اللي هما افونسي اكسيتيرا. فوالا انا تيقول لك بلي ان صافي بلي لانستالاسيون ديالها كملات تقدر دير نيكست ستيبس باش تشوف لي زانفورماسيون اللي غيعطيك. دونك حنا يلسوفي انك كدير كلوز. داكوغ دابا كاين اللي غيمشي وغيبغي يدير سي ام دي وغيبغي يدير جافا تيري فيرجن باش يشوف واش لانستالاسيون دارت ولا لا. لانستالاسيون لاحظوا معايا هي جافا فيرجن 1.8.0. دونك هذه هي لا فيرسيون ديال جافا اللي انستالينا. وديروا جافا سي تيري فيرجن اونتري. لاحظوا معايا ما عرفش بلي ان هذا الكومبايلر فيه كاين. دونك لي فاريابل دونفيرونمون ما عرفوش بلي ان هاد الكومبايلر جافا راه مانستاليه. ها هي جافا تير فيرجن راه مانستاليه، ولكن الكومبايلر ما كيعرفوش لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالي ما كيعرفوش. داكشي علاش قال لي انا هاد جافا سي ما كايناش. داكور داكشي علاش خصنا سيدي نمشيو ندخلوا البلاصه فين في لانستالاسيون. لاحظوا معايا قلنا غنمشيو للسي، غندخلوا للبروغرامز، غندخلوا للجافا وغنمشيو للجي دي كي. فوالا وغنشدوا هاد اللي اللي عندي هنا. داكور وندخلوا البين وغنشدوا هاد اللي اللي عندي هنا غندير ليه كوبيي. لاحظتوا معايا غندير ليه كوبيي. غنمشي سيدي هنا لو سيستيم لورديناتور غندير بوطون دروا غندير بروبريتي. فوالا غنمشي بارامتر سيستيم. فوالا هي بارامتر سيستيم افونسي ولا ادفانسد سيستيم سيتينغ بالنسبه للناس اللي عندهم لونجلي. وغنمشي الفاريابل دونفيرونمون. داكور وغنكليكي على ان سامبل كليك. اي فوالا طافي ليا هاد لا فونيتر هادي. داكور غنجي نكبرها شويه. دونك فوالا نخليوها هكا. فوالا غنلقى هنا عندي دي زومبلاسمون اللي كيتحطوا هنا بار ديفو. كيف ما كتلاحظوا بار ديفو كيتحطوا هنا. غنمشي نقلب على شي حاجه سميتها الباث. عقلوا معايا الباث شوما. فوالا غندير لها موديفي. فوالا غنمشي ندير لها موديفي. غنلقى هنا يعني شحال من حاجه محطوطه هنايا على شكل باث. غنمشي حتى للاخر. فوالا غنمشي حتى للاخر وغندير بوين فيرغول. فوالا غندير بوين فيرغول وغندير كولي لهذاك لو شومان اللي عندي انايا. داكور دونك هذاك الشومان اللي كولي اللي كوبيس انايا. فوالا غندير اوكي. داكور غنمشي ندير نوفو. لاحظوا معايا غندير نوفو غنكتب جافا اندرسكور هوم. اوكي وغنجي غنكولي عاوتاني هذاك الشيء وغنحيد البين غنخليها كوم صا
صافي غنخلي اللين كوم سا، غندير اوكي وغندير اوكي وغندير اوكي. فوالا دابا غنمشي نتيستي الاخر. فوالا قال لك جافا سي، دونك درنا شي بروبليم، نمشيو للبروم، دونك مازال عندنا شي بروبليم او نيفو ديال الباث. اوكي دونك ها هي باث، دونك غنمشي ندير موديفي. دونك فين هي فوالا هنا قيلا غنديرو فيرغول جو بونس فيرغول. اوكي ou bien point virgule. فوالا وغنسالي بالاخر ب point virgule. point virgule. فوالا وغندير اوكي اوكي داكور اوكي وغندير فوالا غنسد هاد التيرمينال ونعاود نحلو باش ما يكونش عارفو سي ام دي و جافا سي تيري فيرجن. فوالا نسينو فوالا هو افيشا ليا، ها هو ولا دابا كيعرف الكومبيلاتور ديالنا. دونك il suffit انك تساليها بوين فيرغول في الاخر داكور. دونك مي غتمشي للفاريابل دونفيرونمون وغتمشي للباث خصك تساليها بوين فيرغول. لاحظوا معايا بلي انها بات مثلا في لا لين الثانيه كيتساليو بوين فيرغول وكيبداو بوين فيرغول كتسيباري وكتبدا بوين فيرغول. دونك اللي كيهمك انت غتمشي للباث غدير ليها موديفي، غتمشي لاخر بلاصه غدير بوين فيرغول غتكولي الشومان اللي فيه البين ودير بوين فيرغول عاوتاني غدير اوكي. فوالا غتلقاو غدير نوفو وغتكتب جافا تيري هوم اندرسكور هوم وغدير كولي وغتحيد هذيك البين. فوالا غدير اوكي. حنا ديجا درناها، الا جينا نشوفوها فوالا غنديرو الجي ها هي الجافا هوم. دونك دابا هو لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ولا كيعرف البلاصه ديال البلاصه ديال الكومبيلاتور. نفس القضيه بالنسبه لويندوز 10 ولا 8.1. لاحظوا معايا من غتمشي لادفانسد سيستم سيتينغ او بيان لي بارامتر دو سيستم افونسي. فوالا غتمشي لونفيرونمون فاريابل. فوالا غتمشي تهبط لشي حاجه سميتها باث. فوالا ها هي باث، غتمشي دير ليها ايديت. فوالا غتلقى بزاف ديال لي شوز هنايا. من غدير لها ايديت غدير نيو، من غدير نيو غتدير كولي لاش لهذاك الشومان اللي كان عندك فوالا اللي هو في هاد البين هادي. لاحظوا معايا ها هي ديجا انا حاطه وكدير اوكي، انا ديجا حاطه هي هنايا داكور. وغتمشي عاوتاني غدير نوفو وهنا غدير جافا اندرسكور هوم وغتجي دير كولي وغتحيد هاد البين هاد وغدير اوكي. دونك انا ديجا دايرها. فوالا الا مشينا غنلقاو هي جافا هوم. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا كيفاش تقادوا الانستالاسيون. دونك دابا بقى لنا غير نوريكم كيفاش انستاليو لاي دي او ديالكم باش تخدموا شويه افونسي، سواء نيت بين سواء انتيليجنت ايديا سواء اكليبس. دونك اكليبس بالنسبه ليا هو اللي بلو يوتيليزي اللي كيستعملوا لي غران سوسيتي. دونك لونفيرونمون اللي هو بيان ستركتوري نهضروا عليه في لا فيديو الجايه في الانستالاسيون كاع لي سيستيم. ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو. كان معكم ياسين نجم كيف ما ديما، شكرا.